حضري لي ثيابي وردة، عندي محاضرة كثير مهمة مع عمر بالجامعة، كل التلاميذ رح يحضروها وأنا رح شارك فيها. خي حلو، يعني رح تعملوا شيء مفيد كثير. كثير، بتحمم وبعيط لك تساعديني. حاضر، أنا صدقت بشوفك كل هالنشاط والحيوية. حبيبتي وردة. دقريني. يلا يلا ما تأخريني، بسرعة حضري لي الترويقة. ولك من عيوني. حبيبي ما تتوتر هالقد. طب أنا دلوقتي لازم أروح لشيرين قبل ما تروح الجامعة. طب يلا روح، أنا رح أنطرك هون تخبرني شو صار. لما ترجع برجع بروح أنا لعند أهلي. يلا حبيبي روح، يلا please. كثير بصعب علي هالجينز. طبعا حبيبتي ضعفانة، مانك عايشة بلا أكل. كرمال هيك بتكتري لي الخبز والسكر والكرواسون، فاهمة وردة؟ كل الترويقة هيك. إيه شو هالنهار الحلو هيدا؟ Bonjour. أهلا دكتور. ظاهرة؟ رايحة على الشغل. بقدر وصلك؟ ما بدي أعذبك معي، عذبتك كثير دكتور. شو هالحكي هيدا؟ تفضلي.